السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نصوبوا ان طابلو دو بور انتراكتيف بحال هذا الشكل واللي نقدروا نديبلاسيو في اي مكان في لافوي. الوغ للتذكير فقط، فالطابلو دو بور من بين الاشياء اللي كيصلح ليها هو ستانوتي اللي كنتبعوا به التطور ديال لاكتيفيتي ديالنا بصفه مستمره. اذا ضروري اننا من الاول نصوبوه بطريقه منظمه. فمثلا لا سورس دو دوني ديالنا نديروها سو فورم دو تابلو ونوميوها ونكريو اون فوي بور شاك تابلو كروازي ديناميك اي لو غرافيك ديالو. كذلك نوميو لي فوي، نوميو لي طابلو كروازي ديناميك. الوغ تنأكد ان هاد الطابلو دو بور اللي غادي ندير دابا هو مجرد اكزامبل. بطبيعه الحال كل واحد فيكم غادي يختار لي زانديكاتور ديالو على حسب لي زوبجيكتيف اللي عنده. الوغ بالنسبه لي زانديكاتور اللي غنستعملو هما هادو. Alors, غادي نديرو un indicateur sous forme de secteur في le pourcentage du chiffre d'affaires de chaque catégorie par rapport au total. وهنا حدا un autre indicateur اللي فيه le chiffre d'affaires par agent commercial وفي الداخل ديال le chiffre d'affaires de chaque agent فيه la part de chaque catégorie de produits. يعني هاد les deux indicateurs sont complémentaires. Alors هنا عندنا le chiffre d'affaires par client اللي فيه la loi Pareto أو la loi 20-80. هنا عندنا l'évolution ديال le chiffre d'affaires dans le temps. وهنا معاه l'outil chronologie اللي تنعزلو به les différentes périodes. وهنا الفوق عندنا le chiffre d'affaires total. هنا عندنا le chiffre d'affaires ديال le meilleur vendeur مع le nom ديالو. alors دابا غنبداو في الطابلو دو بور ديالنا وما تنساوش تابوناو في لاشين ولا عندكم دي كومونتير كتبوهم ليا. alors اول حاجه غادي ندير هي انني ندير هاد ما باز دو دوني سو فورم دو طابلو. دونك غادي نكليكي في نيمبورط كيل سيلول وندير هنايا ميتر سو فورم دو طابلو. غادي يخرج لي بليزيور موديل، غادي نعزل واحد. alors voilà هنا في هاد لا فenêtre il a sélectionné les données. voilà mon tableau comporte des en-têtes. oui ندير اوكي. alors هاد لو طابلو عطاه لو نون طابلو 2. الا بغيتو تبدلوه il suffit de venir هنا formule gestionnaire de nom. كنلقاو هنا tableau 2. voilà il est déjà sélectionné. تنديرو modifier. voilà tableau 2 نسميه données. ندير اوكي ندير fermer. alors ملي غنجي هنايا غنلقى données. d'accord. alors d'abord pour faire le graphique مع le tableau croisé dynamique. alors تنجي l'insertion غادي نكليكي هنا 2 fois تخرج لي هاد لا fenêtre. il a déjà sélectionné la base ديالي اللي هي données. alors في هاد لا فيديو ما غاديش ندير لو ديتاي بزاف. اللي بغى بلوس دو ديتاي يمشي لا فيديو ديال tableau croisé dynamique et le graphique croisé dynamique. غادي نختارو نوفيل فوي وندير اوكي. alors هنا عندي les deux zones ديال graphique ou tableau croisé dynamique. alors d'abord je vais nommer la feuille chiffre d'affaires catégorie وغادي نكليكي في n'importe quelle cellule في tableau croisé dynamique. هنا في outil tableau croisé dynamique عندي option غنكليكي عليها وعندي هنايا nom du tableau croisé dynamique. هنا غادي ندير لو نون غنديرو chiffre d'affaires par catégorie. alors l'utilité ديال هاد لي نون غادي يبان لكم ملي نبغيو نديرو لي كونيكسيون. alors كيف قلنا قبل هاد لا زون غنديرو فيها le champ qu'on va calculer. alors هنايا عندنا montant commande donc je vais le glisser هنايا vers valeur. voilà automatiquement دار لي هنايا في table croisée dynamique en même temps في الجرافيك. puisque بغينا par catégorie غنغليسي le champ catégorie. voilà غنغليسيه vers axe هنايا vers les lignes. alors هاد لو champ غنديرو sous forme de pourcentage. pour cela كتمشيو للبارامتر دو champ. alors paramètre de champ كتقدروا تدخلوا ليه من هنايا une fois تكليكيو تلقاو هنا paramètre des champs de valeur. sinon tout simplement تجيو لهنايا تديروا un clic droit كاين هنايا paramètre des champs de valeur. غادي نكليكي عليها تخرج لنا هاد لا فenêtre. alors هنايا synthèse des valeurs par somme. effectivement حنا بغينا لا somme mais هاد لا somme حنا بغيناها نافيشيوها sous forme de pourcentage. دونك هنا افيشي لي فالور تنجيو لهاد لا بتيت فلاش هنايا وتنشوفوا لو بورسونتاج. هاي هنا عندنا بورسونتاج دو توتال جينيرال وتندير اوكي.
اوتوماتيكمون لا سوم ديال لي فونت ولا اون بورسنتاج اي فوالا. الوغ قلنا بان غنديرو ان غرافيك سو فورم دو سيكتور. دونك غادي نسيليكسيوني لو غرافيك وغادي نمشي لهنايا الكرياسيون. هنا عندي موديفي لو تيب دو غرافيك. الوغ تنكليكي عليها تتخرج لي هاد لا فونيتر. هنا كيف قلنا ديك المره عندنا هنايا لي تيب. الوغ هنا غادي ننزل سيكتور و لو سيكتور فيه بليزيور ستيل. الوغ هنا غنعزلو ان ستيل وندير اوكي وهنا او ميم طون تيخرجوا ليا دوطخ ستيل. الوغ غادي نختار واحد ونديرو فيه لي شونجمون اللي بغينا. دونك غنجي لاناليز بوطون دو شون غندير ماسكي تو وهنا في لو تيتر شيفر دافير بار كاتيجوري. الوغ بالنسبه لو غرافيك الا ما بغيناش يبانو هاد لي بوردور تو سامبلومون تنكليكيو هنايا افيك ان كليك دروا تنجيو لهنايا ميتر اون فورم اون سيري دو دوني تنكليكيو عليها تيخرج لينا هاد لو منيو. الوغ غادي نسدو هاد لا ليست ديال لي شون. الوغ عندنا هنايا في رومبليساج بوردور. الوغ غندير اوكان تري اي فوالا ما بقاوش. ولا بغيت نفرق ما بين هاد لي سيكتور جوست تنكليكي هنا تنجليسي شويه لا سوري وتنطلق اي فوالا. الوغ كتشوفوا لا فورم اللي بغيتو. الوغ الا بغينا نزيدو دي زيتيكات الوغ غادي نسيليكسيوني توت لي سيري وغنجي لهنا لهاد لو بلس فوالا ايتيكات دو دوني غنكليكي عليها. الوغ الا بغيت نبدل لو كونتوني ديال لي زيتيكات غنسيليكسيونيهم وغنجي لهنايا ايتيكات اوبسيون ايتيكات. هنا عندي نون دو كاتيجوري غادي نكوشيها فوالا اوتوماتيكمون تيخرج لي هنايا لو نون ديال لا كاتيجوري مع لو بورسونتاج. غنسوبريمي لا ليجوند. الوغ غادي نسيليكسيوني هاد لا زون غرافيك وغنديبلاسيها شويه هنا او ميليو. وهنايا لي زيتيكات غادي نقادهم نديرهم فيغ ليكستيريور اوبسيون اوبسيون ديتيكيت. هنايا غنديرهم في لو بور اكستيريور فوالا هما ولاو في ليكستيريور ديال لا سيري. الوغ بالنسبه لو تكست نقدروا نبدلو من هنايا اوبسيون دو تكست وتقدروا تبدلوه au niveau ديال اكوي. الوغ الا بغيت نديبلاسي غير اون سول ايتيكيت تنسيليكسيوني غير ليتيكيت اللي بغيت نديبلاسيها. الا رديتو البال تيبان لينا هنايا واحد لا لين ديتيكيت. الوغ هاد لا لين ديتيكيت بغيتو تخليوها سي بون ما بغيتوش تخليوها vous pouvez لا سيليكسيوني وتجيو لهنايا في الغومبليساج لين كنديرو اوكان تري. الوغ غادي نسد هاد لو منيو. الوغ دابا غادي نانسيري ان سيغمون نسيليكسيونيو لو غرافيك اولا لو طابل كروازي ديناميك وتنجيو لهنا الاناليز. هنا عندنا انسيري ان سيغمون كليكيو عليها تخرج لنا هاد لا فونيتر. الوغ غادي نعزل كاتيجوري وغندير اوكي. فوالا لو سيغمون. الوغ كيف قلت لكم في الفيديو السابق باش كنديروا لو فلتر. الوغ غادي نجي لهنايا pour paramètres des segments وغادي نكوشي هادي ماسكي لي زيليمون سون دوني. غنماسكيها اوكي باش ملي ما يكونوش عندي دي دوني في اون كاتيجوري بلا ما تبان. الوغ فوالا بور لو بروميير غرافيك. غادي نشوفوا دابا لو دوزيام غرافيك. دابا غادي نعاودو من الاول جوست غادي نكوبيي هاد لا فوي اولا نكوبيي هاد لو طابل كروازي ديناميك في اون نوفيل فوي. الوغ غادي نكليكي على كونترول او ميم طون غادي نغليسي هاد لا فوي اي فوالا تيبان ليا واحد لو بلس وما نطلقش كونترول تدا ليا لا كوبي. الوغ غادي نغونومي هاد لا فوي غندير لها شيفر دافير بار كليون. الوغ غادي نسوبريمي هاد الغرافيك نسوبريمي هاد السيغمون. غادي نجي لاناليز pour afficher la liste des champs. bien sûr غادي نحيد هنايا catégorie وغادي ندير كليون. غادي جوست غنكوشيه فوالا كيدالي اوتوماتيكمون هنايا في لي لين. غادي نانسيري لو غرافيك كي هنايا. الوغ غادي نختاروا لي باغ وندير اوكي.
Alors كيف قلت لكم غادي نابليكيو لا لوا باريتو او لا لوا 20 يعني غادي ناخذوا لي كليون بتدرج من الكبير ثم اللي تابعوه حتى نكملوا مجموعه ديال لي كليون اللي كتكون لينا 80% من لو شيفر دافير توتال. هذوك هما اللي غنبينوا في الجرافيك. alors غنجيو هنا للطابلو كروزي ديناميك. هنا عندنا فيلتر سابليكون او فالور غادي نجيو لهنا لي 10 بروميي. alors تنكليكيو عليها تخرج لنا هاد لا فونيتر. alors هنا غناخذوا لي بلو غران مونطون وهاد لي مونطون عندهم 80%. دونك هنا غندير 80 وهنا في هاد لا ليست ديرولونت غنلقى بورسونتاج لي كليون اللي عندهم 80% باغ مونطون دو كوموند ستادير لو شيفر دافير. غندير اوكي. alors فوالا بقاو غير لي كليون لي بلوز امبورطون وغنجي لهنايا بور فير لو تري option de tri supplémentaire تخرج لنا هاد لا فونيتر. alors غادي نديرو ان تري ascendant وهنا غادي نعزلو لو مونطون ديال لا كوموند لان بغينا لو شيفر دافير ونديرو اوكي. اي فوالا لي كليون لي بلوز امبورطون. alors ولا بغينا نبدلو العرض ديال لي سيري alors تنكليكيو على لي سيري وغادي ندير ان كليك 3 mettre en forme le point de données. alors هنا largeur de l'intervalle d'ailleurs راه شفناها المره اللي فاتت. alors تنكليكي هنايا alors تنشوف لا largeur اللي بغيت. et voilà الا بغيت نبدل لا كولور غنجي ل remplissage ندير une nouvelle couleur ندير اوكي. alors بالنسبه لهذا الجرافيك الا بغيتو تبينوا tous les clients ضروري ديروا insertion ديال un segment client لان هنا في لو سيغمون عندكم tous les clients. الا سيليكسيونيتيو ان كليون ما غيبقاش هذا لو فلتر. غندير كونترول زد باش يرجع ليا كيف كان. دابا غادي ندير لو troisième graphique. alors غادي نكريي une nouvelle feuille هي هادي وغادي نكوبيي un tableau croisé dynamique. alors غندير كونترول سي et coller. voilà le tableau هنا. alors غادي نجي لهنايا الاناليز وغادي ندير اجون كوميرسيال وغادي ندير لي كاتيجوري في لي كولون. alors غادي نكريي لو graphique analyse graphique croisé dynamique. alors وفي histogram غادي نختار histogram empilé وندير اوكي. alors غادي انسيري ان سيغمون. alors دابا غادي نديرو لو كاتريام graphique. غادي نحيد اجون نحيد كاتيجوري وغادي ندير دات كوموند غنديرها في لي لين. هنا في لا دات كوموند بغينا نديرو لي زاني اي لي موا. غادي نجيو لهنايا في اناليز هنا في جروب عندنا هنا جروبي لو شون on va grouper les dates par mois et par année نديرو اوكي. alors دابا غندير لو graphique correspondant. donc غنجي لهنايا graphique dynamique وهنا في type de graphique غادي نعزل كورب وغندير اوكي. alors هنا الا بغيت نزيد دي مارك في لا كورب il suffit de la sélectionner تندير un clic droit mettre en forme une série de données. alors هنا في remplissage عندنا trait يعني هاد لو trait
لا كورب وعندنا هنايا مارك باغ اكزومبل هنا في اوبسيون دو مارك هنا ما عندناش عندنا اوكان غادي نزيدو واحد اوتوماتيك سينون تناخدو هاد بري ديفيني وتنعزلو هنايا لو تيب دو مارك اللي بغينا ونديرو ليها لا طاي ديالها غندير اوتوماتيك tout simplement وندير ليها اون كولور في لو رومبليساج هنا عندي اوتوماتيك غادي ننزل هنا انا غادي نسد هنايا دونك هنا في اناليز عندنا انسيري اون كرونولوجي انا تنكليكيو عليها خرجت لنا هنا دات دو كوموند ونديرو اوكي الوغ في هاد لا كرونولوجي عندنا هنايا توت لي بيريود هنا تتبان لنا لا بيريود اللي عزلنا وهنايا في هاد لا فلاش عندنا لي موا ولي زاني لي تريمستر هنا عندنا لي بيريود كيفاش بغينا يبانوا لينا الوغ هنا اللي درنا لي زاني تيبانوا لنا غير لي زاني الا درنا لي تريمستر فوالا هنا تيبان لنا لي تريمستر اللي كاينين في شاك اني الوغ الا درنا باغ موا également عندنا هنايا شاك اني فيها لي موا ديالها فوالا هنا 2020 عندنا لي دوني غير ديال 2 موا مي هو تيحط لاني كلها وهنا عندنا هاد لا بار دو ديفيلمون هنا الا بغيت نعزل اون بيريود باغ اكزومبل جو كليك فوالا تنعزل اون بيريود باغ اكزومبل هنايا حتى لسبتمبر في 2018 اللي تنطلق فوالا تتبدل ليا الجرافيك وفي نفس الوقت هنا تتكتب ليا لا بيريود من تريمستر 1 حتى تريمستر 3 ديال 2018 وهنايا كاين ان فيلتر الا بغيت نحيدو جوست كليكي بلا تقدروا تعزلوا لي بيريود اللي بغيتو وبيان سور هاد لوتي تقدروا تبدلوا لي لا ميزون فورم ديالو جوست كتجيو لهنايا اوتي كرونولوجي عندنا بليزيور ستيل غادي ننزل هذا وهنا في هاد افيشي عندنا اون تيت الا بغينا الا حيدناها تتحيد لينا هاد دات دو كوموند الا بغيتوهاش تبقى تبان وهنايا لا ميم شوز الاتيكيت دو لا سيليكسيون هنا الا بغيتو تبان لكم لا بيريود الا بغيتو لا باغ دي فيلم تحيدوها وهنا لو نيفو ديال لو طون تيحيد لينا هادي الوغ حنا غنخليهم كلهم وهنا بيان سور الا بغيتو تحكموا في لا لارجور ولا هوتور ديال هاد لا كرونولوجي دابا غادي نصوبوا لو طابلو دو بور غادي نانسيري اون نوفيل فوي فوالا غادي نسميها طابلو دو بور الوغ في هاد لافوي غادي نجيبو كاع لي غرافيك اللي كنا درنا قبل مع لي سيغمون ديالهم غادي نجيبوهم فيغ هاد لافوي غادي جوست غنديرو كوبي كولي وهاد لو ديبلاسمون ما غادي يكون عنده حتى شي تاثير عليهم لانهم غادي يبقاو توجور ليا لي طابلو كروازي ديناميك ديالهم ومن بعد غادي نغيورغانيزيهم في لو طابلو دو بور دابا غادي نزيد واحد ليلوستراسيون هنا فين غندير لو تيتر ديال لو طابلو دو بور الوغ انسيرسيون نجي هنايا الوغ غادي نجي لهنا الاوتي دو ديسان نشوازي هاد لو ستيل غندير ان رومبليساج اورانج الوغ هنا كاين ان رومبليساج غادي نحيدوه غنديرو اوكان رومبليساج اوكان كونتور سون كونتور الوغ هنا غادي ندير لو شيفر دافير جلوبال غيبقى لي لا باز دو دوني باش وقت ما تبدلت لينا لا باز دو دوني يتبدل حتى هويا الوغ غادي ندير d'abord je vais insérer هنايا une zone de texte chiffre d'affaires total alors la même chose غندير ليه aucun remplissage et sans contour alors غادي insérer une autre forme فاش غنديروا la formule aucun remplissage sans contour alors قبل ما ندير لا فورمول غادي نجي لهنا لدوني غادي نكريي واحد طابلو كوازي ديناميك الوغ هنا جوست غندير غير لو مونطون
commande. هاد لو مونطون جلوبال ديال الشيفر دافير هو اللي غادي نديروه هنايا. الوغ غادي نجي لهاد لا فورم. الوغ ما نديروهاش ديريكتومون هنايا. الوغ غادي نجيو لهنايا او نيفو ديال لا باغ دو فورمول غنديرو ايغال ونمشي لهنايا لا فوي اللي درنا فيها لو طابلو كروازي ديناميك ديالنا. غادي نسيليكسيوني لا سيلول اللي فيها لو شيفر دافير توتال. الوغ هنا في لا فورمول جوست غادي نزيد لي دولار باش تبقى ليا هاد لا سيلول فيجي ما تبدلش. الوغ غادي ندير يا اما اف 4 يا اما ندير لي دولار ديريكتومون. فوالا اف 4 ورجع ليا الطابلو دو بور فين دارت لا فورمول وندير اونطري. اي فوالا لو شيفر دافير جلوبال. الوغ الا لاحظتوا هنايا ما نقدروش نديرو لي ميليي لان هنايا سي اون فورم دو ديسان. دونك الا بغينا نديرو ليها لا ميزون فورم غادي نجيو هنايا نديرو بارامتر format de nombre utiliser séparateur نحيد لي ديسيمال وندير اوكي ندير اوكي. الوغ ملي غنرجع للطابلو دو بور ديالي فوالا اوتوماتيكمون تدار هنايا. الوغ دابا غادي نديرو اون اوتر كاز فاش غنديرو لو ميور فوندور. الوغ هنا غنانسيري اون فورم هنايا. الوغ غادي ندير كوبيي كولي لهاد لا فورم. الوغ لا ميم شوز كيف درنا هنايا غادي نجي لهاد لا فوي. الوغ غادي نكوبييها هنايا. الوغ غادي غونومي الاولى غادي نسميها شيفر دافير توتال وهاد الثانيه غادي نغونوميها. الوغ بالنسبه لهاد الدوزيام طابلو كروازي ديناميك غادي نزيد فيه هنايا اجون كوميرسيال غنديرو في لي لين وغندير ان تري هنايا اوبسيون دو تري. الوغ غادي ندير ان تري ديسوندون par montant de commande وندير اوكي. دونك لو بلو غران شيفر دافير كاين ليا في هاد لا سيلول. دونك غادي نرجع لهنايا للطابلو دو بور. الوغ جوست غادي نسيليكسيوني لا بروميير فورم غنجي لهنايا غندير ايغال نمشي لهنا الميور فونت. الوغ غادي نسيليكسيوني هاد لا سيلول اللي فيها اجون وغندير اف 4 باش نزيد لي دولار ندير اونطري. فوالا هنا تكتب ليا لاجون. الوغ بالنسبه لا فورم الثانيه الوغ غادي نجي لهنايا غندير ايغال نجي لهنايا نسيليكسيوني هنا فين كاين لو بلو غران شيفر دافير ندير اف 4 وندير اونطري. فوالا غادي نكبر ليكريتور هنا شويه. الوغ بالنسبه لي كولور من الاحسن اون كولور ملي كديروها لان برودوي ولا ان كاتيجوري ولا ان كليون تبقى لا ميم كولور في الطابلو دو بور كله باش تبقى اون لوجيك في لو طابلو دو بور وتبقى اون هارموني. الوغ دابا غنديرو لي كونيكسيون. الوغ غنعزل لا كرونولوجي ندير كليك دروا عندي هنايا سينيالي لي كونيكسيون تنكليكي عليها كتخرج لي هاد لا فونيتر. هاد لا كرونولوجي ديجا كونيكتي مع ايفولوسيون شيفر دافير وهنا كاينين لي زوتر طابلو كروازي ديناميك اللي درنا كي سون ليي لا باز دو دوني ديالنا. الوغ هنا فين تجي لوتيليتي ديال لا نوميناسيون ديال لي طابلو كروازي ديناميك. الوغ هاد لا كرونولوجي اون فا لا كونيكتي مع شيفر دافير اجون شيفر دافير كاتيجوري شيفر دافير كليون. الوغ هنا شيفر دافير توتال نو لان هاد لو شيفر دافير توتال عندنا بغينا يبقى فيكس غادي يكون ليا ديريكتومون لا باز دو دوني. اون فوا لا باز دو دوني تبدل هو تيتبدل مي ما غيتبدلش الا درنا دي فيلتر او نيفو ديال لو طابلو دو بور. الوغ دونك غادي ندير هنا كونيكسيون مع ميور فونت ندير اوكي. الوغ ديجا الى سي جو شوازي هنايا اون بيريود فوالا تو لي دوني تيتبدلوا. دونك غادي نحيد لو فيلتر وغنجي لا ميم شوز لهنايا l'autre segment غندير signaler les connexions حتى هو je vais le connecter مع les autres tableaux croisés dynamiques ندير اوكي.
الا شيفر دافير توتال ندير اوكي. فوالا هنايا لا ميم شوز الا عزلت هنا ان اجون اوتوماتيكمون كلشي كيتبدل. الوغ غادي نحيد هنا لو فيلتر نشوف الاخر حتى هو. الوغ حتى او نيفو ديال لو نون ديال لو كوميرسيال تتبدل. الوغ بالنسبه لو فون ديال لو طابلو دو بور تو ديبون، كاين اللي غيبغي يدير غير ان فون بلون غادي يدير غير افيشاج نحيدو الكادرياج كيخليه هكا، واللي بغى يزيد ان فون راه غادي نزيدو هنايا une illustration une forme نديرو ان remplissage gris ونجي هنايا الاوتي دو ديسان reculer ou mettre à l'arrière-plan. Sinon, tout simplement, un clic droit, غادي نجي نلقى هنايا mettre à l'arrière-plan. Voilà. Et automatiquement, voilà دار ليا في l'arrière-plan. الوغ حاجه اخرى بالنسبه لهاد لي سيغمون مع هاد لا كرونولوجي، راه تقدروا تجيو حتى لهنايا او نيفو ديال الطابلو دو بور عاد تصوبوهم، لان ملي كنكليكيو هنايا على لو غرافيك تخرج لينا تو لي زوتي ديال الطابلو كروزي ديناميك والغرافيك. و اون اوتر رومارك سي كو tous les éléments اللي كاينين في هاد الطابلو دو بور ce sont des formes. par exemple لي غرافيك كلهم مع هاد لي زيليمون لي زدت حتى حاجه مكتوبه في لي سيلول ديال لا فاي. الا درتو كونترول ا vous allez sélectionner tous les éléments ديال هاد لو طابلو دو بور. alors تقدروا ديروا لهم جروبي. غادي ندير ان كليك دروا وغنجي لهنايا جروبي وندير جروبي. دابا tous les éléments ديال الطابلو دو بور سون جروبي، وتقدروا ديبلاسيو لو طابلو دو بور فيما بغيتو في لا فاي. alors كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا شي حاجه من هاد لو طابلو دو بور. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتخليو لي كومونتير ديالكم. وشكرا والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.